سلام، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة وبطاقه ايجابية وانتم تشوفوا فيا اليوم. مرحبا بكم في قناتي by سميحة، ومرحبا بكم في vlog جديد. كما شفتوا في عنوان فيديو اليوم، ان شاء الله حيكون un vlog وين حنشارك معكم la journée ديالي، حنشارك معكم حاجات بزاف. Alors اليوم ثلاثة وهذا وين تغديت وصليت، ودوكا راني رايحة la poste ان شاء الله باش نخدم ال compte CCP تاعي، parce que نسحقو كي نكون في la fac باش يبعثوا لنا فيه la bourse كيما على بالكم. Donc درت ال dossier ديالي ودوكا راني رايحة la poste باش نخدمو. La poste اللي راني رايحة ليها غير في الحومه هنا وين نسكنو، donc ماهيش بعيدة بزاف. لبست غير هاد le pull مع un pantalon noir، دوك نوريه لكم، ولبست هاد le foulard noir وهذا ما كان. ودوك نوريكم my full outfit في المراية هنايا، نوريكم واش راني لابسه. راني لابسه very simple. نروح ونولي وراح نوجد معاكم واحد le gâteau ان شاء الله اللي راح نديرو، parce que كيما على بالكم ما درتش حفلة تاع ال bac، donc حنطيبو juste des gâteaux باش نوزعوهم على الجيران تاعنا et c'est tout. Voilà، حنشارك معكم كاع الانواع تاع الحلويات اللي راح نديروهم. Voilà واش راني لابسه. Bon، هنايا كاين الماء parce que انا غسلت وجهي. Voilà واش راني لابسه، هاد le pull بزاف طويل مع un pantalon noir. Bon، ماهوش يبان هنايا، شوفوا هنا يبان un pantalon noir و des baskets noires. Voilà، حطيت les papiers ديالي في هاد l'enveloppe هكا باش نلمهم كيف كيف وما يتبحروليش، و voilà باش ما يتكرفسوش. En plus نحب نحطهم مسقمين. Voilà، alors انا نروح نخدم ال dossier ديالي، après نعاود نولي لكم ونطيبو كيف كيف ان شاء الله. اهم مرحلة قريب نسيتها، قريب ما لبستش ال masque. Heureusement كي وصلت عند الباب فكرتني اختي، parce que انا شوية انسانه ننسى بزاف. Donc voilà، لبستو، على بالي بلي هو يبان اكثر من وجهي، parce que ما عندي حتى ماسك يجي قد وجهي، ما على باليش هكا، jamais جاني الماسك قد وجهي. Donc لازم نزيرو وندخلو تحت الخمار منا ومنا باش يجيني سوا سوا. Donc اذا جاني un peu bizarre ولا وجهي راه يبان منفخ، je suis vraiment désolée. Alors على بالي بلي هدرت بزاف، donc نروح ونعاود نولي. انا voilà ال gâteau ديالي طاب، مازال غير ندير له ال confiture في هادو تقابي راكم تشوفوهم، جا بزاف هايل. Bon، c'est pas la première fois اللي نطيبو، موالفه نطيبو في العراس comme un gâteau sec، وموالفه تاني نديرو في العياد. Voilà، هادي 125 غرام قطعت لي 21 حبه. Voilà، والكاطو تاع شهيرة هاوليك. Voilà، درتو هكذا دويرات، ومن بعد كي يطيب يزيد يطلع très très bien، ومن بعد كي يطيب ديرو في المربى، ومن بعد تزيد فوقو la noix de coco. Voilà. Voilà ال gâteau تاع شهيرة جا بزاف هايل، mais البنه باينة بلي جاي يذوب. من بعد كي نذوقوه نعطيكم راينا اذا تجربوه ولا لا. لا بزاف هايل، شكلا عجبني بزاف تاع ام وليد. نحط لكم la recette في description box، نحط لكم le lien تاع la vidéo باش تشوفوها، و sinon كي ندوقوه نعطي لكم راينا. Voilà. Hi guys، alors اليوم هو اليوم الثاني تاع ال vlog. البارح ما درتش grand chose على بها ما vlogيت لكمش. Alors دوك انا رايحين للطبيب، دوك انا رايحين للطبيب باش نشوفوا notre cousine، نروحو نشوفوها parce que زيدت، après نولو ان شاء الله للدار، ومن بعد كي نولي نفطر، ومن بعد نروح la poste. Alors اليوم c'est le troisième jour اللي راني vlogger لكم فيه. اليوم ان شاء الله راني رايحة l'auto-école، وجدت les papiers ديالي وجدت دراهمي واني رايحة باش نسكري. Alors حنديكم معايا ان شاء الله، وعندي quelques trucs نشريهم ان شاء الله. راني حابة نشري واحد les trucs، البارح شريت واليوم نزيد نشري parce que البارح خرجت mais ما vlogيت لكمش، mais اليوم ان شاء الله ن vlogي لكم ونديكم معايا جولة وين راني رايحة في المحلات ولا وين راني حنشري حوايج. Donc تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر. En plus عندي des papiers باش نخرجهم دوكا في la mairie هنا وين نسكن، نروح نخرجهم البابا، après نروح نفري شغالاتي ونروح عند l'auto-école. Donc voilà، نديكم معايا، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير. صباح الخير، صباح الطاقة الايجابيه. اليوم c'est le troisième jour اللي راني vlogي لكم فيه كيما قلت لكم. Finalement مازال ما سجلت، مازال لي تسجلت على bourse وتاع transport ومازال لي les papiers تاع l'auto-école. اليوم ان شاء الله نروح l'auto-école، après نروح للطبيب باش ندير ال test على عينيا ولا je sais pas. المهم نوافيكم بالتفاصيل وفو كامل les détails اللي قلت لكم عليهم، وحنديكم تاني معايا جولة في المحلات تشوفوا واش كاين لبسه واش كاين جديد. Alors راني كملت لبست وراني خارجه من الدار، هذا راني خارجه. Donc نروح نخرج كيما قلت لكم les papiers اللي قلت لكم عليهم. Bon هذه يعني مديتها l'auto-école، الباروك تاع الحلوة اللي درتو راني مديتو l'auto-école معايا parce que نعرفو انسان قريب ليا، donc راني مديتها له. دوك نروح كيما قلت لكم نروح للبلديه نخرج شوية les papiers نسحقهم. البنات كملت مع l'auto-école، خصني برك واحد الورقة راهي طاح شتا، خصني برك واحد الورقة نروح نخدمها دوكا في البلدية، يخدمها لي بابا، و après نروح للطبيب باش نكاشي الورقة ديالي على الصحة وعلى العينين كيما قلت لكم. وكي نلحق للدار ان شاء الله نوريكم واش شريت، ولا نوريكم واش شريت في une vidéo واحدة اخرى، مشترياتي تاع الدخول الجامعي ان شاء الله، وشريت la fac parce que السمانه الجاية ندخلو نقراو. Donc voilà، عييت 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 وراح يطيح الشتا، تميزرت تميزرت ميزيريه كحلة. المهم دوك نروح نخرج الورقة après نروح للطبيب. Voilà.